والله احنا اليوم يعني جميع اصدقاء ومعارف ابو عادل فرحانين بعودته بعد الاجازه الصيفيه. وكعادته اذا طلع الاجازه الصيفيه وجاي يقيم يعني مأدبة عشاء يجمع كل الاحباب والاصدقاء، ونقول الحمد لله على السلامه يا ابو عادل. والتقينا بالاخوه والاصدقاء في ديوان ابو عادل، وإحنا سعيدين اصلا في الالتقاء معك ومع جميع الاخوه الموجودين. الله يطول عمرك. اخواننا في تشاورة مطير توجه رسالة. والله يعني هناك تحركات يعني جادة من جميع الأطراف يعني. واليوم هذه القضية ما هي حكرا على قبيلة مطير يعني. اليوم هؤلاء مواطنين كويتيين صدر بحقهم يعني حكم، يفترض أن تتضافر جميع الجهود. القضية ليست محتكرة على نواب مطير، يفترض هناك مسؤولية أخلاقية على الجميع.